السلام عليكم خواتي، ان شاء الله تكونوا بخير. جيناكم فيديو جديد، room جديده، test clan جديد، كل جديد، مايك جديد. هاد اخينا هذا قال لي دير لي test clan، قلت ندير له test clan، ما كاينش مشكل. يلا تعال الى هنا. بدلت ال mouvement خاوتي، شوف لا جاب معايا كنا ملاقي. واو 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 يا سامي، يا الغدر بدا. اول round جبتو headshot. يلا زيد قد خوتي، ما بقاش ندير لكم فيديو على الاعدادات. واخويا غدرني. شتي ال mouvement. وما الثلجة واش تابوت ولا كيفاه؟ شتو علاش نكره ال room الاصفر ياه الاخضر. تقتل بنادم كي شغل تجيك direct هذيك البلاكه، تقول لك واحد ب zéro زوج ب zéro. ال room الاخضر فيه qualité قوة، ما فيهش تاع ال round هذا. يلا قدم اخويا. قدم اعطيني راسك. مانيش حابب لا مع UMP. شتو كذا ال headshot ما تقدرش تشوفها يا ابن عمي. تضرب واحد headshot تجي direct هادي round ضربها. الثلج ما يتنحاش خاوتي. اللي حاب يدير test clan يجيب معاه room صفرا ندير له test clan. هو ملاقي يريد يهز السلاح. شو هو ملاقي؟ نحس راهي انا ملاقي. ها إذا جبتو بهاد الطريقة راني هاكر. واش بان لكم بعدا في الصوت؟ المايك جديد. تعال يا بني. أنا ما قدرتش. طير لي الكاس بالعقل يا كلا يا كلا. هنا هذا تقصر معاه شوي. نزلو غير نعمية كنا نزلو اون يا صحيح. ممكن ايش رايكم نجيبو باللقطة هادي؟ زقلتو. زيد مانيش analogue. تغيرت طريقة اللعب ال mouvement تاعك ترجع. واكلة وراس الخشبة، متبقاش تسبامي الله يهديك، الله يهديك ما تبقاش تسبامي. ايش رايكم نجيبو اكيد؟ نعوج في ال aim ونحاول نجيب هنايا. ها يا جدك ندفتو. ها خاطي خلي لكم نتوما اللي راه تقولوا لي تقبل يا ما تقبلش. المهم دير like، اشتراك، نلتقي في فيديو جديد.